الجهاز POVA 5 من شركة تكنو. شنو مواصفات هذا الجهاز؟ هذا اقرب شيء للجهاز Infinix Note 30، بس يتفوق على الجهاز Infinix Note 30 من ناحية البطارية. بطارية الجهاز 6000 ملي امبير وبقدرة شحن 45 واط. هاي المرة حتى الكرتونة تختلف. بالمناسبة انه هذا الجهاز يدعم لعبة Free Fire، وداخل العلبة راح تكون كارت الشحن لعبة Free Fire. خليك متابع وياي وتعال خلينا نشوف مواصفات الجهاز. كرتونة مختلفة هاي المرة، والغريب هذا الجهاز يدعم لعبة Free Fire، وبداخل العلبة كارت شحن للعبة. كذلك داخل العلبة cover جيلاتين شفاف وشاحنة بقدرة 45 واط، كيبل شحن من نوع Type C، وهيدفونات 3.5 ملم. الجهاز يدعم شريحتين اتصال مع بطاقة ذاكرة خارجية. شكل الجهاز شي حلو ولطيف. أداء الجهاز من ناحية المعالج سريع وعالي بالألعاب. معالج الجهاز MediaTek G99 6 نانومتر، 8 نواة، نواتين بسرعة 2.2 جيجا هرتز وست أنوية بسرعة 2 جيجا هرتز. أما بخصوص كاميرا الجهاز، راح تكون الكاميرا الخلفية الأساسية 50 ميجا بكسل، أما بالنسبة للكاميرا الأمامية 8 ميجا بكسل. شاشة الجهاز بحجم 6.78 انش من نوع IPS LCD ب 120 هرتز، معدل السطوع 580 nits. الجهاز مدعوم بسماعة استريو. اما بالنسبة لحماية الجهاز، فراح تكون بصمة الاصبع مدمجة مع زر ال power الجانبي، بالاضافة الى انه الجهاز يدعم بصمة الوجه. اما بخصوص ذاكرة الجهاز، فراح تكون الذاكرة الداخلية 256 جيجا بايت، والذاكرة العشوائية 8 جيجا بايت تتمدد الى 16 جيجا بايت. اما بالنسبة لالوان الجهاز، فراح يكون الجهاز بثلاث الوان: اللون الاسود واللون الذهبي واللون الازرق. واضافة الى انه الجهاز بنسخة edition اللي هي Free Fire. هاي النسخة راح يكون الظهر بالجهاز بصورة لعبة Free Fire.